عشان الامور تكون ماشيه وتكون مرتاحين. تمام. هو عاده اول يوم نتعرف فيه على بعض، نتكلم فيه مع بعض شوي. طبعا انتم اشتركتم في هذا عبد الله حمد اقرا ورقه. اعتقد ثلاثتهم اقرا ورقه. تمام. على القراءة. اي نعم، كل ثلاثتهم اقرا ورقه. اي نعم. اعتقد كلكم اشتركتم في هذا العمل اللي هو حفظ القران. لكم تدرون بثواب حفظ القران، ما نحتاج ناكد على كل معلومه، صحيح؟ لكن انا بقول لكم معنيين غايه في الاهميه. الاول، النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم تعلم القران وعلم. خيركم يعني افضل الناس فيكم اول شيء شنو؟ يعني انتم الاول من تعلم القران ثم وعلم. يبقى حضرتك جاي ان شاء الله في المسجد، تمام، وانت مستحضر انك خير انسان تسعى في هذه الارض. ليش؟ لان النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القران ثم ان شاء الله تعلمونه مستقبلا ما تستفيدش منكم، والعدد هذا يكون اضعاف ان شاء الله. رقم 2، النبي صلى الله عليه وسلم قال: الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، مع الملائكة الكرام. تمام؟ شنو؟ حتى الملائكة الكرام ايش فيهم؟ تدري بيهم؟ ما شاء الله عليك. وهم يدرون بك معك. طيب، طبعا الجلسة هذه تحفها الملائكة، فأكيد الملائكة تدري مين قاعد فيه، ورب العالمين يدري مين قاعد في هذه الجلسة. فكلما كانت قلوبنا خالصة لله سبحانه وتعالى كانت هذه الجلسة وهذا العمل الذي نقوم به مبارك أضعاف